العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. السلام عليكم خوتنا المشاهدين. والله العلي العظيم، يعني رانا في العشر الاواخر هذه، الناس راهي تصدق والناس راهي تصوم والناس راهي تذكر في ربي سبحانه. يعني جاتنا حاله لا حول ولا قوة الا بالله. والله غير جيت يعني comme par hasard لهنا للسوق، نلقى السيد هذا عنده مشكله. قال لك عنده مشكله. المشكلة وش هي؟ خوتي، راه شرا خروف 9 ملايين وصرجه في الهربين وراح يشري الموس. هاو راح يشري الموس ولا لقى مول الهربين démarra له بالخروف. هضر مع اخونا، هضر. معليش معليش، وما يكون غير الخير ان شاء الله، ما يكون غير الخير. معليش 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 اخونا. المهم خاوتنا، شوفوا، اللي عنده قدره باش يشري له خروف ولا اللي حاب يعاونو، دوك نعطيكم ال numéro تاعو في ال privé، اللي يحتاج يعاونو ولا في سبيل الله عز وجل واجركم على الله. يعني هذا والله ما قدر يروح للدار، يعني لا اله الا الله محمد رسول الله. وهذا اللي دالو الخروف، واش راح نقول لك اخويا؟ ربي يهديك، احنا ما نقدروا ما نقول لك والو، الله المستعان ها. Transport هذا ما فهمتوش. ايه، transport هو هذا شراه، هو راه يقول لك شريته وقال لك انا طلعته في الهربين وقلت له صبرني دقيقة نروح نشري موس برك ونجي. هذا يسكن في بلديه الماين، هكذاك عمي. الهربين gris، بيضاء gris، الهربين، مول الهربين ال gris. يا خويا ربي يهديك وربي ان شاء الله. واش راح نقول لك؟ ما عندنا ما نقولوا لك، ما عندنا ما نقول لك. السيد راك نشفت له فمه والحالة يعني غنية عن ذلك، وراه مسكين قاعد في السوق راه يستنى، بيقول بالك راه غلط، بالك راكش ما عنده حاجه. دوك الا ديتو له غلطه ولا عندك حاجة امر طارئ وراح تولي ليه، ولي ليه، ولا ديتو ربي يهديك. واش راح نقول لك؟ هذه راه شعيرة تقرب بها ربي سبحانه، ماهيش حاجة اللي سهلة باش تدي واحد خروف في حاجة كيما هذه. السيد راه ناشف وراه قاعد في السوق وراه قاعد. واش راح نقول لكم اخوتي؟ والله العلي العظيم غير partagez ونا maximum live هذا خاوتي. يا اخي انا المحل تاعي ماشي نقول لكم partagez، mais خاوتي هذه partagez maximum، واللي قادر يعاونوا واللي عنده خروفه صغيرة نشريوها له، واللي عنده كذا، parce que انا دخلنا باش نشريو للناس، قسما بالله ما قدرنا يعني.